فلتر المحد يفوز به. سواريز عنده اثنين ليجا، خلينا نعطيه. بنزيما عنده خمسة دوري ابطال. فالكاو كولومبي، سانشو بروسيا، الونسو عنده اثنين الماني، عنده كيفن رقم 10، ايفان روكيتيتش skip، فان دايك هاي ماخذ ويا ليفربول، كريستيانو رونالدو عنده زايد 300 جول، دي ماريا عنده اثنين دوري فرنسي، يا الله، فينالدوم ويا PSV، يلا شوف جاك مودريتش ماكو شي عليه، نسوي skip، لازم اول skip نستخدمها. هاري كين انجليزي، الله، ايه yes، جيسوس برازيلي، وختمنا الفلتر من اول محاوله، الحمد لله والشكر. لا تنسون تخلون like الفيديو واشتراك القناة ومتابعة الحساب والتيك توك. شكرا لكم.